القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أورد الإمام ابن كثير رحمه الله قصة عجيبة في باب اليقين على الله تحت هذه الآية، وسأورد القصة بمعناها، ولربما يكون هناك اختلاف في لفظ المروي، لكنها مجملها يعني أحكيها كما فهمتها. الآية: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. يحكي الإمام ها هنا أن رجلا كان أكارا على بغلة، يعني يؤجر البغلة كتأجير التاكسي في زمننا هذا، وكان رجلا له علاقة بالله عز وجل يتكسب في هذا، فاستأجر منه رجل وقال له: اذهب بي إلى المكان الفلاني، ثم أمره أن يسلك طريقا غير معروف لدى صاحب البغلة. قال: فلما انتهيت إلى واد وعر مخوف إذا بهذا الرجل يقول: أوقف الدابة، فأوقفتها، فاستل سكينا كبيرا فأهوى ليذبحني. يقول صاحب البغل: ففررت منه. قال: فركب خلفي، بمعنى جرى خلفي حتى تمكن مني، فخوفته بالله فلم يخف، فقلت له: إن أبيت إلا قتلي فدعني أصلي لله ركعتين. قال: صل ما بدا لك وعجل. يقول: هيا عجل. يقول: فلما دخلت الصلاة وكبرت الله أكبر ذهب عني كل شيء أحفظه حتى الفاتحة من شدة الخوف. قال: فلما ارتج علي ولم أعرف ما أقول أجرى الله على لساني هذه الآية: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. يقول: فوالله ما انتهيت منها حتى خرج من فم الوادي فارس على فرسه بيده رمح، فلم يخطئ كبد هذا السارق، فوقع ميتا إلى الأرض. قال: فتعلقت بهذا الفارس وقلت: بالله عليك، من أنت الذي أنقذني الله بك؟ وانتبه، لم يقل أنت الذي أنقذتني، من أنت الذي أنقذني الله بك؟ قال، وابتسم وقال: أنا عبد من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. قال: ثم ذهب ولا أعرفه حتى الساعة. فمثل هذه القصص توريك أنه ليس بيننا وبين الاستفادة من النظام الغيبي لربنا جل جلاله ونصرته وإغاثته للملهوف إلا قلة اليقين وضعف اليقين على الله. أما إن قوي يقينك وتعلقت بالله وكنت ذات صلة بالله فالله تعالى ينجيك ويغيثك
وينصرك. وفقني الله وإياكم أن نكون من أصحاب اليقين على الله والتوكل على الله. ولي قصة مع هذه الآية نقولها في الحلقة القادمة إن شاء الله. الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.